أنا إذا بتزوج أتزوج واحدة تحبني وأحبها علشان أقدر أعيش معاها طول حياتي، ما أخذ واحدة لا أعرفها ولا تعرفني وتعلني طول حياتي. وليش بروحي؟ أنتوا معاي الله يطول لي بعمركم. يبا من هني لما تطلعون يحلها ألف حلال. وبعدين ترى أنا أدري أنتوا مرتك شتخططون، تبي تزوجوني أخت مرتك صح؟ اي دكتور اسفه بس شو اسوي، عندي امتحان احياء وايد صعب، انا ما ادري ايش اللي قردني وخلاني ادش علمي. لا تقولي ايش اللي قردني، ترى العلمي مو شيء سهل ولا كل واحد يقدر عليه، بس انت قدها وقدود ان شاء الله. صدق دكتور؟ اي صدق، وانا متفائل فيك، باشر بشدين حيلك وتبين مجموع قوي وبتدخلين كليه الطب، ولا بتفتحي لك عياده بعيد وبتنافسيني، والموظفين ما ادري مراجعين ينطرونك مثل ما ينطروني. الله يسمع منك يا دكتور، ما حد رافع معنوياتي غيرك انت. شدي حيلك بس وانا واقف وياك على طول. يلا دخل الباجي علينا عشان نروح بيوتنا. ايه لهالدرجه تحبني؟ الكثر يعني مهتم فيني؟ زين اذا انا مهمه عندك كذي، ليش ما تبين لي؟ ليش ما صارحني؟ قول لي أحبك، قولها مرة بس وما بشي من الدنيا، قولها خل قلبي يرتاح. يعني معقولة كل هذا ما دريت إني أحبك؟ ترى أنت شلون عايش؟ شلون صاير بيتك؟ أهلك شلون صايرين؟ طيبين من أهل؟ طيبين مثل أهلي؟ متواضعين ولا شايفين نفسهم؟ يقولون عيال العز والخير ما يترس عينهم شيء، بس انت غير عنهم، انت ما شفت مثلك ولا راح اشوفه دكتور عهد. عمي هلا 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 فهد، هاليوم ما شفناك. والله عمي من الصبح المعهد للحين ما طلعونا الا توه. بروفات؟ يا عمي بروفات وتمارين وكل شيء. يلا يبا شد حيلك عاد، ونبي درجات السنعه، ترى بعض الناس ناطرين عليك الزله. اي ادري عمي، ام الدوره هي الزله عشان اسقط واطلع من المعهد، بس انا عنيد واللي براسي بسوي. كفو كفو العمي. عمي عمي انت تدري ان امي قاعده تلف وتدور عشان زوجك هاتي هي؟ صح، ماكو شيء بهالبيت انا ما ادري عنه، بس انت ايش دراك؟ عفا عليك عمي، انت دائما تقول لي طالع عليك، ماكو شيء يطوفني الا تعال عمي، انت موافق على خالتي هي؟ والله خالتك هي اخلاق وبنت ناس ومحترمه، بس مو هذا الانسان اللي ادور عليه. صدق؟ شوي معوض ريحتني. ها فهود، ما تبي عمك ياخذ خالتك؟ أكيد العيب فيها ولا فيني؟ لا لا عمي مو قصدي، بس أنت تدري الزواج اللي من وراء مصلحة فاشل، هذا الكلام أنا غلطان. عدل وستين عدل وعداك العيب، أنت عمرك ما تغلط، ولا تخلي أحد يوم من الأيام يحسسك بالغلط دام أنك مقتنع من الداخل. تعجبني عمي، عيل دام كذي
خلينا نشكل لنا صوره حق الانستغرام بعد